السلام عليكم. حداو من هاد الطريقة د النصب جديدة. هاد السيد هذا اش قالك؟ دخل عندي قالك مولاي الحسن، ما جبدتوش، دخل عندي اكسبتيتو. قالك مرحبا، تحياتي من مولاي الحسن، شكرا لقبول طلبي. ما عليناش، ما جاوبتوش. شوية ويكتب لي انا اميرك. قلت ليه مشرفين سيدي، اش خاصك؟ هي انا ولي عهد المغرب، اتمنى لك السعادة يا الله. اش كتقول؟ هذا باين شي عزوة مونامي خدام ب GPT. شوفوا النصب كي ولا، حضيو راسكم. ما علينا، اتمنى لك السعادة يا الله. قلت ليه سيدي مرحبا بك، ومن بعد خاصك شي طباخ في القصر. ما كنت داير التصويره ديال الطباخ. قال لي اعتذر عن ازعاجك سيدي. سيدي وسيدك رسول الله. هانية. قلت ليه خاصك شي طباخ؟ قال لي لا انا اسف، لماذا اضفتني؟ هل هناك شيء لاساعدك به؟ قال لي نعم. شوفوا النصب، هذا راه نصاب، ينصب بسميت مولاي الحسن. ها البوليس غتحرك وشوفوا هاد الناس راه كيدوروا بيناتنا. هذا شي عزوة مونامي هذا. ما عليناش. قال لي نعم سيدي، إن كان هناك أي شخص تعرفه وأريد أن يكون مكانك ولديه شهادة إتمام مرحلة ثانوية فأنا هنا لمساعدة الأمر، أجل التوظيف أو مساعدة لي. ما عليناش، لكن يجب أن يكون الشخص مواطنا مغربيا. باش تنصب على بعض النصابة، باش تنصب عليه. بوك كان شي حميدة راه غادي يتقيد ليه. أنا مشيت معاها باش نشوف، فهمتي؟ تبان ليا قلت هذا خصو يتصور باش نحضر منو خوتي المغاربة. حضيو راسكم، إلا خرج ليكم بحال هاد خونا سينياليوه وبلوكيوه، ساهلة. غادي فيسبوك غيطير ليه هاد الكونت ديالو. ما عليناش. قلت له يا سيدي أنا مغربي. قال لي لكن يبدو أن لديك وظيفة بالفعل، أنا فقط أساعد من لا يملكون وظائف سيدي. أسيدي مولاي الحسن خارج الفيسبوك ضحكني. قلت له أنا راه طباخ، وشنو هي الوظائف أسيدي اللي كتعاون بها؟ قال لي حسن سيدي، لكن هل تجيد الطبخ؟ سيدي أجيد الطبخ، غادي معانا. قال لي يجب أن تعرف كيف تقود السيارة، وسأساعدك بسيارة جديدة تماما لتتمكن باستخدامها للأغراض فقط لمساعدة نفسك. إذا كنت ترغب في استخدام سيارة كسائق تاكسي يمكنك استخدامها. هذا جيد. قلت لي هادشي زين. قال لي وهناك أيضا أشخاص يجيدون الخياطة والملابس، وأشخاص آخرون يمكنهم العمل في المصنع. زعما عنده خدامي هو باش نجيب ليه الناس نصب عليهم ولاد الذين. باغي دابا باغي باش يخدمني أنا نجيب ليه عباد الله، فهمتي؟ ما عليناش. قلت ليه كاين دير البيرمي اش بغيتي؟ قال لي أو سيكون ذلك أسهل إن كان لديك البيرمي. زيد، هل تعرف القصر الملكي في الدار البيضاء في المغرب؟ قلت لي لا، أنا في الرباط. قال لي أفهم ذلك، ولكن هل تعرف القصر الملكي؟ هذا وصلت للقصر الملكي، هذا مسخوط، هذا بيدبر عليه، هذا راه انتحال الصفة. راه ما بغيتش نمشي نبرزط البوليس راسهم ونقول لهم شوفوا ما هذا، ما عرفتش واش يعمروا ليا محضر ولا لا. ما عليناش. قلت ليه حسنا، هل أنت تعلم ذلك؟ صافي ما بقيتش جاوبته. أنا كذلك تصاحب أبناء الشعب هذه. قلت ليه، قال لي زعما ما كرهتش نتلاقى معاك شي نهار. قلت ليه مرحبا. قلت ليه واش كتصاحب مع ولاد الشعب عادي؟ قال لي نعم سيدي، طالما أنك مغربي فنحن جميعا مواطنون وحيدون. من سيعبد نفس الإله؟ شكون من غيرنا غيعبد الله؟ ولد الذين هذا ما شاء الله ونعم التربية. قلت ليه ما عليناش، اهلا وسهلا. عاود هادشي تا لغد لي عاوتاني ويجبدني، مبقيتش هضرت معاه، ما كنبغيش نجبدو باش مبينش لي راني ملهوف ولا فهمتي باغي نجبدو ونعيق بها نصاب. ما عليناش، ديك اللعبة ها هو جا. بارك الله فيك، أنت لطيف، أنا أقدرك حقا سيدي. قلت لي شكرا جزيلا، هذا شرف لي أن أكون صديقك. صافي لغد ليه ويقول لي أهلا وسهلا سيدي، سأناقش أمر السيارة مع والدي الملك. قال وي عاد وصلت للملك هاد مسخوط الوالدين، زيد حتى يوافق عليها، لأنني أريد حقا أن يحصل جميع الشباب ورجال المغرب على وظائفهم الخاصة. هذا شي مسخوط، هذا من بوليزاريو ولا من الجزائر ولا على كيدير هاد الحالة هادي. هل يمكن أن تساعدني؟ قلت له أجي واش عندك فلوس؟ عاوني غير بفلوس، أنا مبغيتش طوموبيل. ونجربو دابا باش لا كاين شي فلوس يقول لي صيفط، نقول ليه أنا لا أنت اللي صيفط. زيد بديت ليه أنا بالفلوس. قال لي حسنا فهمت يا سيدي، سيسعدني مساعدتك، لكنني الآن في الولايات المتحدة. قال لي أنا دابا في ميريكان ما رجعت الاثنين، أرجو أن لا تغضب. يا عمي الحسن كيقول لي أرجو أن لا تغضب، عندما أتلقى اتصالا غدا سأجد طريقة لمساعدتك من فضلك سيدي. قلت لي شكرا جزيلا. أنت مهم، أنت شهم وأصيل. زيد أهلا وسهلا سيدي، أنا آسف لأنني لم أتمكن من مساعدتك في الوقت الذي كنت في أمس الحاجة إليه. ما علينا جديد، لكن أعدك أنه بمجرد موافقة والدي على السيارة ستكون أول من سيستلمها، هذا وعد إن شاء الله. دابا باقي كيقيدني بالطوموبيل. صافي أنا فين قال لي أرسل لي رقم واتساب الخاص بك يا سيدي، تمت الموافقة على السيارة وسأبلغك في الوقت المناسب حتى تتمكن من إرسال عنوان منزلك. غيصيفطوها ليا هادو في عنوان منزلي قالك السيارة. هنا فين ما عرفتش أنا هادو دابا شنو باغي يدير بالنمرة، عطيتو النمرة هكا نمرة، ولكن ديما إلا بغيتو تتبعو شي نصاب ولا خفتو من شي نصاب، حيدو. اش بغيت نقول لكم، حيدو غيعيق بيا دابا. اش درت انا؟ شاد فيه ولا في حيدو غيعرفني كندير شي حاجة. ما علينا، في حيدو غيعرفني كندير شي حاجة. ما عليناش، قلت لكم إلا بغيتو تتبعو شي نصاب ما ديروش شي نمرة اللي كاينة في شي compte bancaire، ولا صيفطو شي نمرة اللي عندكم زايدة، راه موجودين دوك النمرة ديال الشارع كيتباعو، ديرو ديما نمرة احتياطية ما فيها حتى شي compte، بقاو تصيفطوها على النصاب وتكون خدامة معاكم، خدمينها في شي تليفون ما صالحش. ما عليناش، قال لي حسنا سيدي سأحفظ. صافي خدا النمرة وكذا، قال لي ستتواصل معك الشركة اليوم لأن طلبك قد تم. هادشي البارح صيفطو ليا واليوم الصباح صبحوها ما صيفطوني، ما جاوبتهمش فهمتي. قلت ندير عليهم حلقة لا لا لا، فين هما؟ ها هما، ها هما جاو صبحو قال لك اكتبوا اليكم. ها شوف النصب والاحتيال خاسرين على الماري. هاد النمرة بانت ليا، شوفوا plus 234، يعني ماشي في المغرب، وكيكونوا بعض المرات نيجيريا، نيجيريا. هنا ها هما صيفطوا لي اكتبوا اليكم شركة فيديكس للتواصل نيابة عن الامير. غيصيفطوا ليا طوموبيلات عند اهلا. فين السي الامير؟ شنو تعطيوني؟ المهم غدا راه يقدو يجاوبو، من يجاوبو غنجبد لكم ونكمل لكم قوالب، حيت كاينه شي ناس اللي ما كتفهمش وكذا وكتشد ولادها. دابا مثلا كيكون شي واحد ما قاريش وكيشد ولدو، زعما ولدو قاري صغيور، داك اللي كيكونوا بيت الرابع بيت الخامس، كيقولوا اقرا لي هادشي. داك الدري مسكين كيكون تا هو عقلو ما ناضجش، كيبدا يقرا هادشي وكيبدا غادي الاخر معاه وكيتقيدوا بجوج. علاش؟ حيت هذاك قاري وما فاهمش وفرحان، عرف بلي كاينه فلوس تما ولا طوموبيل ولا طياره، والاخر اللي كبير تا هو ما قاريش وتقيد مع الاخر، كيشوف التكنولوجيا وداك الشيء غيتيق باللي ويلي هذا مولاي الحسن كيهضر معايا وربحني طوموبيل. فهمتوا ال plan؟ هذه هي خلاصة القول من هذا الفيديو هذا. السلام.